j'espère que vous allez bien. معاكم les délices de Sabi. اليوم جبت لكم واحد الوصفة اللي هي وصفة البطاطا المرحية ومحشية في الفرن. واش نحتاجو فيها؟ نحتاجو كيما راكم تشوفوا هنايا داخل لو ريسيبيون راني دايره قيس 30,000 تاع لا فيونداشي تاع لو بلون دو بولاي. زدت قطعت لها بصله صغيره، زدت درت لها لي زيبيس، شويه عكري، شويه كركم، شويه فلفل كحل، شويه ملح، شويه سكنجبير. زدت درت لها هنايا كيما راكم تشوفوا مغرف تاع ماكله ماشي معمره تاع زبده. نخلطو كلش بيدينا. اللي حبت دير كلش في لو عشوة ولا في لامونينات ديالها دير، واللي حبت دير هكذا كيما راني دايره انايا. نخلطهم غير بيديا كيف انا حبيت البصل، هذاك البصل اللي يبان فيها ايتو ميم لا فيوند تبان، ما حبيتش يترحى كلش اون بيوري. فوالا نخلطوه بيان بيدينا. هنا زدتلو حبة بيض صغيرة، وإلا شفتوه جاكم شوية جاري زيدولو مغرفة تاع لا شابلور. من بعد ما خلطتو بيانيتو كما راكم تشوفوا هنايا درتو دي بول، درت المقلة تسخن بون فيها زيت بيان سور. هنايا راني دايره بطاطا بعد ما قشرتها نقيتها ايتو قطعتها ديدي باش طيب لي بالخف، درتها في الماء مغلي مع شويه ملح. وهنايا لي بولات هذوك بعد ما طيبتهم قليتهم ايتو راهم بيان دوغي، درتهم في بابي ابسوربون. هنا نوجدو في كاسرونه لا كريم، كريمه الجبن. فوالا كريمه الجبن. واش نحتاجو فيها واش نسحقو فيها؟ نسحقو 2 كيسان معمرين تاع الحليب. بون البطاطا سا ديبون على حسب تاني افراد العائله. منقدرش نقول لكم شحال ابقى. كيما انايا في هاد لاواسات درت 2 كيلو بطاطا. الحليب هنا كريمة الجبن قلت لكم 2 كيسان معمرين تاع الحليب. نزيدو 2 مغارف تاع ماكله تاع لا مايزينا. بون باسكو بون كيسان ديالي راهم كبار، نتوما راكم حابين ديرو كيسان صغار تنقصوا بيان سور. راني ندير هنا 2 كويار معمرين، يعني جاتنا كريم بيان. واذا كي تكملوا ديروها فوق الفرن وتدخلوها بتجي وشربت لكم نورمال، عاودوا رجعوها فوق الفرن وزيدوا حركوها بشويه حليب، خلطوها بشويه حليب حتى تتحرحر نورمال. هنا درت شويه ملح، وهذه تاني سي فاكولتاتيف كيما حبيتو. انايا بون لا كريم تاع الفرماج ما يجيش فيها والو، مي انا هنايا درت لها سعيدرا اون بودر، مدت لها واحد البنه والله غير بزاف هايله. درت لها غير رشه هايديك
نخلطو كلش بارد في بارد. في نديرو نوتخ كاسرول فوق الفرن. لو فرomاج دو بريفيرونس ما ديروهش هكذا كيما درتلو انايا، هكذا اتركو الحليب راه بارد. لو فرomاج خلوه مع الاخر بعد ما تولي لكم كريم. كي تولي لا كريم ديروا لو فرomاج ديالكم كيما انا بون الفرomاج كيما حبيتو تاني. ديروا 3 4 لي بورسيون. بس كلمة الجبن لازم يجي فيها دو فرomاج. انا درت هنايا 4 لي بورسيون. كيما قلت لكم نتوما دو بريفيرونس ديروها مع ديروا لو فرomاج ديالكم مع الاخر. هكذا بداو هكذا خلطو، حركو حتى وين تتقللكم. فوالا هيديك بحال هيديك شفتوها. شوف كيفاش ولات. انايا زدت لها شويه حليب. عبالكم ياك ما نخبي عليكم والو، زدت لها الحليب باسكو كي خليتها تريح زادت شدت روحها. الوغ عاود رجعتها فوق الفرن وزدت لها شويه حليب. فهمتوني يعني ما عندكم ما تخافوا. بون انايا البطاطا بعد ما طابت لي زدت لها هنايا 2 ولا 3 لي بورسيون تاع الفرomاج. زدت لها شويه زبده وانا ورحيتها. ماشي عبزوها بلا فورشيت ولا ماشي بالروبو ولا باش تجيكم هكداك ليكيد زينه هكداك ما تقدروش تخدموا بها. لازم تجيكم هكذا. هايديك جبتو بشويه هكذا يعني بعد ما تكونوا وجدتوا لو مول تاعكم تاع الفوغ وتكونوا شعلتوا الفرن لو فوغ تاعكم بليتو فوغ تشعلوا لو فوغ يسخن وتجبدوا لو بلا اللي ديروه او فوغ تدهنوا بشويه زبده. من بعد ديروا هاد ليطاب هيدا ديروا تجبدوا شويه جوين بول وتبلطيوها ابان برك. وكل هكذا بوله كي نبلاطيوها نديروا لها حبه هذيك تاع نحشيو لها الحبه تاع لا فيونداجي. فوالا هكذا كيما راكم تشوفوا. فوالا دي فوا ما نقدروش نهضروا نسيو كيفاش نفهموا يعني تفهموا بالصوره راهي باينه. الصوره راهي موضحه. فوالا راهي موضحه بالصوره. فوالا من بعد نفرغوا عليها لا كريم هذيك تاع الفرomاج ونسكرفجوا لها نديروا لها لو فرomاج غابي ونديروها او فوغ. ستروني هاد لو بلا من اروع ما يكون. هايل هايل هايل. وما يطولش بيان سور في الطياب بيس كلش راه طايب. يتحمر برك لو فرomاج هذاك لا كريم هذيك تزيد تشد روحها بزاف بنين. ما نكذبش عليكم والله غير بزاف هايل. هنايا بعد ما طاب راكم تشوفوا فيه هاد لو بلا يستاهل التجربة والله غير يستاهل. هاوليك
كيما دوكا يعني رانا في وقت الشتا يعني بون في الصيف مليح وحدو، مي كيما دوكا رانا في الشتا والبرد نديرو نسبقو نديرو اون سوب ايتو، نديرو اون سوب ونزيدو ناكومبانيو معاه هاد لو بلا يجي هايل. يتنقسم فاسيلمون. انا عمرت لكم يعني باش تشوفوا شويه كيفاش يجي، شوفوا كيفاش يجي، الله يبارك. لا بيوري هذيك بزاف بنينه، جات كم تشوفوا جا كلش كريم في كريم. لي بولات هذوك تاع لا فيونداج اوسي جاو طريين، جاو بيان دوغي. فوالا ما عندي ما نقول في هاد لو بلا، الله يبارك. ان شاء الله تجربوه ويعجبكم. ما تنساوش ما تنساوش ميزامي تشتركوا في القناة، تفعلوا الجرس، تكليكيو على كلوش هذيك تاع توت باش يلحقوكم كامل مي فيديو. et vous partagez تاني aussi mes vidéos. Voilà. Et d'ici là تهلاو في روحتكم et à la prochaine vidéo ان شاء الله اذا عشنا وكنا ملحيين.